Cadeau. قول لبوك راه غنضربو. C'est déjà fait. وانا كنا راه ضربو. ماما. ما تخافوش، هذا mot de passe بيني وبين ولدي. بغيتي تقولي ولدنا فاطمة ماشي ولدك بوحدك. يلا نهربوا بولدنا ونمشيو نعيشوا في شي بلاصة بعيدة وجديدة. اسمحوا لي لا قاطعتكم. واش هاد البلاصة الجديدة اللي غتمشيو ليها محسوبة معكم انا ولا انا محسوبة على ازمور؟ لا فاتي، انت ما عندك فين تمشي، انت هي حياته الجديدة، وانا كنتمنى لكم الخير من قلبي، وبغيتكم تهلاو ليا غير في ولدي، حيتاش انا عمرني كنت تخيل راسي انني نقدر نعيش بلا بيه، وحتى انت عندك فيه الحق. واخا سقطتي في الامتحان باش تديه، ولكن كنتمنى انك تنجح في الحياة ديال الابوة وتكون احسن اب. يلا سيروا قبل ما نبدل الرأي ديالي. الرجولة من الطفولة. وقبل ما تمشي هاك. والله الا مسكينه عرفتك غادي تعاوني معانا. خاتمك اللي جبتي ليا نهار الزواج وقلتي ليا باللي ذهب حر. انا على الحر. فاش مشيت نبيعو لقيتو نيت plaqué or حر، ما جاب ليا حتى فلوس الطاكسي باش مشيت. ودي فاطمة حمدي الله اللي خرج لك على الخاتم اللي plaqué or، وانا الراجل راه كله خرج ليا plaqué or. وشوفي فاطمة سيري الله يسهل عليك ان شاء الله وتلقاي شي ولد الناس اللي يعرف بقيمتك. سيري اختي، سير سير. يلا تهلاو. والله الا مزيان اللي جيت لهاد السفرية، شحال من حاجة ما كنتش عارفاها اكتشفتها. عرفتي اش اكتشفت؟ واش اكتشفتي؟ اكتشفت باللي كان خاصني ما نجيش معاك باش ما نكتشفش هاد الشيء، باش تبقى عندي عليك صوره زوينة بين عينيا. وانا فين عمري تصورت باش تاخدي عليا صوره زوينة؟ لا لا تصورتي عليا في هاد التصافيره مزيان. وانت كنقول لك اجي تصوري معايا وما كتبغيش. ها؟